دقدق زي بعض وما تقولش لحد. ده على فكره شيشه تفاح اي حد اما يشربها الشيشه تفاح دي، ده العيال اللي اصغر منك اما تشربها مش مضره يعني ولا حاجه. عادي ازاي يعني نجيب شيشه ونشرب قدام ابوك عادي؟ لا يا راجل، ما وصلتش كده قدام ابوك ازاي، هو احترام بس، لكن هو عادي انت اشربها عادي. قول والله اشربها عادي. والله ما عارف اقول لك ايه. بقول لك ايه، الشيشه معفنه ما تشربهاش. انا شربتها مره يا عم مش هكررها تاني، اعتبر نفسك ما شفتش بقى وعدي الموضوع. طب اما اقول لك ايه من الاخر وعايز ما اقولش لحد، هات 100 جنيه وامشي لك الدنيا ولا كاني شفتك. ليه يا عم 100 جنيه؟ انت مسكتني لما اشرب مخدرات، ده ما كانش نفس شيشه هو. امال ايه يا حبيبي؟ يا حبيبي ده يعتبر مش شيشه اصلا، ده شيشه تفاح. عمال اقول لك ملهاش لازمه، بتاع عيال صغير اصلا. مالك يا ابني انت، هو صوتكوا عالي ليه؟ وين بتاع العيال الصغيره لما تقول عليه ده؟ ده بتاع العيال الصغيره اللي هو اما اقول له يا بابا الكوتشيات اللي هي بتاع العجل اللي بتلبس في الرجل دي بتاع عيال صغيره بس، ما ينفعش انا اجيبها. كوتشي بعيا ليه يا ابني؟ عايز تكسر اخوه. احنا ما جبناش سيره الحاجات دي. انا ما جبتش سيره الحاجات دي يا بابا. اما جبنا سيره ايه يا ابني؟ جبنا سيره التفاح. التفاح يا ابني، ما ابوك هيجيب لي النهارده، انا مش معايا فلوس اجيب لك. يا بابا هات لنا تفاح حياه ربنا النهارده عشان نفسنا فيه قهوه انا والدبدو. مش تفاح بس، تفاح وحاجه تاني. قصدك تفاح وفراوله يعني؟ ايوه يا بابا حياه ربنا وفراوله معايا. العيال اتعفرتوا. تفاح وحاجه تاني. اما تتعمل كده، اما يتعملوا ازاي؟ اما تعمل كده. لا يا حبيبي مش كده، انت انا اعلمك الاكل انت التاني، اما تعملوا كده. انت ده كله ومش فاهم، انت عايز شيشه. يا ابني انت ما تقولي انا مش عايز شيشه. يا عم مين اللي قال لك ان انا عايز شيشه؟ مش عايز شيشه ازاي؟ اما شفتك اما تعمل ايه على القهوه النهارده؟ يا ابني شفتني فين يا ابني؟ انا ما نزلتش اصلا النهارده. يا بابا اوعى تكون مصدق انت الكلام اللي متقال ده. ده هو عايز مني 100 جنيه فانا ما رضيتش اديله. يا مش مصدق، اصدق ازاي؟ والله يا بابا شفت اما اشرب شيشه النهارده على القهوه. شيشة بتاع الشيش ياما.